شوفوا شوف بها ما كيتهرس ما والو، كيجيو بنان ورائعين. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم فيديو جديد على قناه ياسمه. غادي نقدم لكم فيه واحد الطاكوس منزلي اللي كيجي رائع في المذاق وبنين بزاف، ومقادير اللي هي متوفره في كل بيت. اول حاجه غادي نبداو نصايبوه بخبز طورتيلا. غادي نحتاجو الفرن، تقريبا انا درت هنايا واحد 3 ديال الكيسان ديال الفرن. نتوما تقدروا تضيفوه حسب افراد ديال العائله، تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. غادي نحتاجو ليه فرن، وغادي نزيد عليه واحد شويه ديال الملحه. فهي مقادير بسيطه، مفيش مقادير كثيره صافي. وغادي نعجنوه بالفرص اللي بالماء اللي يكون طايب بزاف حتى تكون خارجه ليه السبوله. انا ما غاديش ندير يدي، غادي نكب. شفتوا الماء كي طايب؟ فهاد الماء هذا هو اللي كيعاون العجينه باش كتجي رطبه وكتجي هشيشه ومنفوخه بالشكل هذا. غنحاولوا ما نديروش يدينا حيت الماء طايب بزاف. نزيد واحد شويه ديال الماء، كنضيفوا الماء بشويه بشويه باش ما تجرش لينا العجينه. بالشكل هذا نضيفوا واحد شويه ديال الماء هنا، نضيفوا الماء غير بشويه بشويه. وانتم كتشوفوا القدر هو هذاك ولا خصكم تزيدوا. تقريبا راه قريب يتجمع صافي. دابا عاد نعجنو بيدينا، واخا هكاك راه باقا سخونه شويه العجينه. صافي بارك عليها من الماء. ما خصهاش العجينه تكون رطبه وما تكونش مرخوفه بزاف. صافي انا غادي نجمع العجينه، هي ما تتسدلكش، غير غادي نجمعها صافي. وندهنها بواحد السويه ديال الزيت ونخليها ترتاح تقريبا واحد نص ساعه بالشكل هذا. صافي العجينه ديالي من بعد ما جمعتها غادي ندور على هذا الشكل. كتجي على هذا الشكل، شوفوا كتجي طريه على هذا الشكل هذا. غادي ندورها، غنجيب واحد شويه ديال الزيت، غادي نديرو في يديا وندهنها بواحد شويه ديال الزيت على هذا الشكل هذا، ونخليها ترتاح واحد نص ساعه صافي. انا نغطيها ونعاودو نتلاقاو باش نخدموا الحشوه ديال الطاكوس. بالنسبه للحشوه انا غادي نديرها ميكس، غندير طاكوس ميكس. غادي ندير فيه طريفات ديال لادان ولا ديال الدجاج اللي عندكم، والكفته وشويه ديال الفريت. الفريت غادي نخليه حتى من بعد نقليه. اول حاجه غناخذ شويه ديال الزيت، نبداو نشحروا لادان هو الاول. غادي ندير ليه داك لادان، غنضيف واحد شويه ديال الملحه، فالحشوه على حساب شحال درتو نتوما ديال الطاكوس، تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. غادي نضيف ليهم واحد شويه ديال الابزار، راس ديال المعلقه ديال الابزار، واحد شويه ديال السكينجبير، غير شويه صافي. شويه ديال الفلفل الاحمر تحميره، شويه ديال السكينجبير ديال الخرقوم. انا ما كثرتش عطريه بزاف، غير شويه من كل حاجه على حسب الكميه اللي عندكم. وغنزيد ليه واحد شويه ديال المطار، والمطار غير يستاهل المعلقه.
اللي بغى المذاق ديال الموطاط يضيفهم، ما بغاش ما يضيفوش. انا نسحر هاد اللبن مزيان. كينزل بهذا الشكل. فكما قلت لكم، الا بغيتو ديروه حتى بوحديتو، بغيتو ديروه بلبن بوحديتو ولا الدجاج، تقدروا ديروه باي مكان نتوما بغيتو. شحروا على هذا الشكل، خليوه حتى ينزل واحد شويه. تقدروا تضيفوا الثومه، تضيفوا اي حاجه. صافي انا غادي نكمل التشحار ديال هذا اللبن ديالي ونعاودو نتلاقاو باش نبداو نشحروا في الكفته. صافي اللبن ديالي هو تشحر، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي محمر هذاك المطاب اللي درنا ليه. صافي انا نحيدو، وفي نفس المقله غادي نشحروا فيها الكفته، حيت غندير فيهم نفس العطريه. الكفته انا شمرت عليها واحد الراس ديال البصله صغيور، غادي نشحروا معاها، وغادي نضيف ليه واحد شويه ديال الزيت. صافي ونشحر الكفته على هذا الشكل هذا مع ديك البصيله. بالنسبه للعطريه غادي نديرو نفس العطريه اللي درنا في الدجاج. غادي ندير واحد شويه ديال الملحه، ندير واحد شويه ديال الملحه، نفرتس بعدا الكفته ديالي على هذا الشكل هذا باش ما تبقاش ليا طروفه. على هذا الشكل هذا نحاولوا ما نفرتوهاش بزاف. صافي وغادي نضيف ليها دابا العطريه. بالنسبه للعطريه انا غادي نحتاج نفس العطريه اللي درت في الدجاج. غادي ندير شويه ديال السكينجبير، شويه ديال السكينجبير، نزيد واحد شويه، راس ديال المعلقه ديال السكينجبير. غنحتاج ليه بزار حتى هو غير راس ديال المعلقه بالشكل هذا. وغادي نحتاج فلفل احمر تحميره بالشكل هذا، واحد نص معلقه صغيره، و الخرقوم، واحد شويه ديال الخرقوم. ما كنكثروش العطريه بزاف، غير شويه شويه. صافي غنبقاو نحركو في هاد الكفته حتى تنزل لينا مزيان. نحاولوا اننا نفرقوها لكن ما نفرتوهاش بزاف. صافي انا غادي نتسنى على الكفته حتى تشحر مزيان ونعاودو نتلاقاو باش نوريكم الشكل ديالها. صافي هاي الكفته من بعد ما تشحرت كتجي على هذا الشكل هذا. غنحطها حتى هي، نحط الحشوات ضروري خاصهم يبردوا. دابا غادي ندوزو باش نقادو انا وياكم العجينه. العجينه بعد ما ارتاحت كتولي على هذا الشكل هذا. انا خليتها تقريبا واحد ساعه الا ربع، تجي على هذا الشكل هذا. شوفوا طريه بزاف وغتعاونكم في الخدمه. صافي غادي نبداو دابا. انا رشيت واحد شويه ديال الفورس باش نخدم، ندير واحد شويه ديال الفورس هنا، وغادي نبدا نديرها كويرات على القياس ديال الطاكوس اللي بغيتوه كبير ديروهم كبار، بغيتوهم صغار ديروهم صغار. نديرو قياس ديال الكرات اللي بغينا بالشكل هذا. في عجينه كتجي طريه وطريه بزاف، وكتجي ناجحه 100% الا درتوها بداك الماء دافي ما طايب. صافي انا كملت الكميه اللي عندي بالشكل هذا. ندير واحد شويه ديال الفورس ونكمل هذا. وعاد ديك الساعات نبداو نسرحوا فيهم، نحاولوا اننا نرققوا العجينه واحد شويه باش ما يجيناش خبز طورطيلا
غليظ الشكل هذا. صافي هذا خرجت ليا تقريبا العجينه 3 6 10 ديال الخبيزات. صافي دابا غنبداو نسرحوا فيها. ناخذ واحد الوحيده ندير شويه ديال الطيخ صافي ونبداو نخدم. كنسرحها وكنقلب باش ما تلصقش لينا في الشكل هذا. هي كتجي سهله في الخدمه ورطبه. بالنسبه الا كانت عندكم المقله اللي هي صغيره، من الاحسن انكم تصغروهم، ما ديروهمش كبار على حسب المقله شحال عندكم. الا كانت عندكم مقله كبيره تقدروا تكبروهم. انا ما بغيتهمش يجيوني كبار بزاف ونبقى نسرح. حاولوا انني نديروها دائريه، كتسرحوا حتى الاخر عاد قادوه. شفتوها انا رققتها بزاف بالشكل هذا حيت هي راها تتنفخ بالشكل هذا. صافي دابا غنشوف الجوانب اللي ما جاونيش دايرين نجرهم واحد شويه هكا على هذا الشكل هذا. صافي ونهزها ونديرها في المقله. صافي نحاولوا اننا نقادوها على هذا الشكل هذا. نخليها طيب واحد شويه، نقادها من هنا. صافي نخليها طيب واحد شويه وعاد نقلبها غير شويه، غير تصهد ونقلب. عاد ديك الساعه نخليوها تحمر، نخليها فوق المقله وندوز باش نقاد عاوتاني وحده اخرى. هي ما كتاخذش بزاف ديال الوقت باش دوز. صايب معاكم واحده اخرى ما خصهاش تحمر بزاف، غير واحد شويه وصافي، حيت مثلا غادي نديروها في البانين. شوف هذا نسرحوها مزيان. كنخدم انا كنقلب في المقله. وكنرش الدقيق باش ما تلصقش ليا العجين. قلبها شوفوها هي راه بدات تنفخ باش عرفوها بلي راه ناجحه على هذا الشكل. ملي كيجيوكم هاد المقاطي بحال هكا راه كتجي هكا تخبزيها الطور تاعها. صافي غنزيد واحد شويه تحمر من هاد الجهه وصافي وندير وحده اخرى. صافي صافي عليها وغادي نديرها بواحد المنديل ونغطي عليها باش تهرب. ضروري خصها تهرب باش ما تجيناش قاصحه على هذا الشكل هذا. صافي ونغطيها. صافي نكمل الطياب ديال الخبز الطرطيله ديالي. نكمل التسريح. شفتوا العجينه طريه ما تتلصقش بزاف. صافي بهذا الشكل بعد ما سرحتها ونحطها في الطيب. نحاولوا نحيدوا داك الفرص اللي من الفوق بهذا الشكل هذا. صافي واحد شويه ونقلبها، نتصاد واحد شويه ونقلبها في نفس الوقت نبقى نسرح. هو راه ما تياخذش لينا بزاف ديال الوقت ولا المجهود، ساهل. انا دابا غادي نقلبها ونخليها طيب من الجهه الاخرى
نفس الوقت كنسرحو وحده اخرى، حيت كما قلت لكم راه ما تاخذش بزاف ديال الوقت فوق البوط. كما كتشوفوا هو خبز ديال الطرطاله ديالي كيتنفخ. باش تعرفوا واش ناجح لكم ولا لا غادي نفخ هذا. نسرح العجينه صافي، نعاود نقلبها صافي. هادشي صافي بارك الله. شفتوا كي كيتنفخ؟ باش تعرفوا واش ناجح ولا لا خاص ضروري يكونوا فيها الفقاعات هادو. صافي بارك عليها. غير هاد القدر هذا هو كنحيدوه وكنديروها في منديل باش تعرف، باش ما يكونش كيتهرس ولا تيتكسر. صافي انا كملت الطياب ديال الخبيزات ديال الطرطاله ديالنا، وديك الساعات نبداو نعمروا فيهم الحشو. فمن بعد ما ساليت الطياب ديال الخبز الطرطاله ديالي كيجي على هذا الشكل هذا، فانا درت غير شويه ديال الفرص خرجت لي 10 ديال الحبات. شوفوا هذا، شوف تخليوه حتى كيرطب مزيان في الزيت، وعاد ديك الساعات تزيدوا تخدموا فيها ما كيتهرس ما والو. صافي دابا غادي نبداو نصايبوا الطاكوس ديالنا. ناخذ واحد الوحيده ونبداو نخدموا. غادي نصايب معكم لاصوص الجيريان. انا جاي شلطت واحد البصيله صغيره ودرت معلقه كبيره ديال مركز الطماطم، وغادي نضيف ليهم داك المايونيز اللي صايبت. نخلي لكم الرابط ديالو اسفل الفيديو، صايبت لكم في واحد الفيديو. صافي نخلطها وغادي نضيف عليها واحد شويه ديال الابصار بالشكل هذا، واحد شويه ديال الملح، شويه حيت المايونيز انا راه خادمه بالبزار والملح. صافي نخلط الصلصه ديالي. شوف الا خاصني المايونيز نزيد شويه ديال المايونيز. فهي الصلصه الجزائريه هي الاساس ديال الطاكوس، فهي ضروريه. صافي دابا غادي ناخذ واحد الخبيزه بحال هذا الشكل، غادي ندير فيها الكفته. غادي نبداو بشويه ديال الكفته، شويه ديال الكفته بالشكل هذا. غادي ندير شويه ديال اللادات بالشكل هذا. فالحشوه على قدر ديالكم، داكشي اللي بغيتو ديروه. وغادي ندير شويه ديال الفريت بالشكل هذا، وغادي نضيفو الفرماج من الفوق على هذا الشكل هذا. غادي نضيف ليه الصوص، غندير واحد شويه ديال الكاتشوب من الفوق، وغادي نضيف المايونيز. بغيتو تزيدو الموطار ديفو، ما بغيتوش تضيفوه ما تضيفوش بالشكل هذا. صافي غادي نطويوها بالشكل هذا. الشكل ديال الطاكوس كيجي هذا الشكل هذا، شدها من الفوق ونطويها صافي. وغادي ندخلها على هذا الشكل هذا للبانين. غنعمر معكم واحد الوحده اخرى. غادي ندير كفته بالشكل هذا، غادي ندير دجاج
ونضيف الفريت. فكنحاولوا اننا نوزعوه باش يجي الطاكوس ديالنا الشكل ديالو. غادي نضيف فرomاج بالشكل هذا، نضيف كاتشوب. فلي صوص داكشي اللي كتبغيو نتوما، بيتو الكاتشوب ديرو، بيتو الموطارد، بيتو المايونيز اللي بغيتو. نضيف شويه ديال المايونيز صافي، وغادي نطوي. صافي انا غادي نكمل على هذا الشكل هذا صافي، ونعاودو نتلاقاو باش نوريكم الشكل ديال الطاكوس ديالنا كيجي. نمر معكم وحده اخرى، نسيت ما قلت لكمش الصلصه الجزائريه كنديروها من التحت، فانا نسيتها في هذوك الاولين وليت ضفتها دابا. شويه ديال الكفته بالشكل هذا، وشويه ديال الدجاج. صافي بنتي صافي على هذا الشكل هذا. غادي نضيف الفريت بهذا الشكل، وغادي نزيد كاتشوب من الفوق، مايونيز. فكما قلت لكم تقدروا ديروا حتى الموطار حتى هو كيجي فيهم زوين. الطاكوس ديالنا كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو بنانين ورائعين. ها هو على هذا الشكل هذا. انا نقطع معكم واحد الوحيده، شوفوها من الداخل كيفاش كتجي. شوفوا من الداخل كي كتجي، كيجيو بنان ورائعين. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش بلي لايك والتعاليق ديالكم الا عجبكم الفيديو. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. السلام عليكم.